السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ميس سوزان جبر. ان شاء الله هناخد النهاردة lesson 3 physical quantity scalars and vectors. طيب احنا درسنا قبل كده بعض الأجزاء في الفيزيكس والدرس ده هيختص شوية بالفيزيكس، وهيقول ان عشان ادرس الفيزيكس to understand the physics لازم اعرف حاجة اسمها physical phenomena اللي هي الفيزيكال كوانتيتيز. ايه الفيزيكال كوانتيتيز دي؟ احنا درسنا قبل كده الماس ودرسنا تايم ودرسنا الفورس واللينس والسبيد، كل دول اسمهم physical quantity. يبقى كل اللي انا درسته قبل كده اسمه physical quantity. طيب الفيزيكال quantity دي عشان اقدر احسبها لازم يبقى عندي mathematical relationship. يبقى انا عشان اعمل determine الفيزيكال كوانتيتي عشان اقدر احسبها، عشان اقدر اجيب الميجرنج يونت بتاعتها، لازم استخدم الماثيماتيكال ريليشنشيب اللي هي العلاقات الرياضيه. طيب يبقى انا عارفه ان الفيزيكال كوانتيتي زي ايه؟ زي الماس، زي التايم، ده اللينس، زي الفورس، ده velocity. كل ده حاجات احنا درسناها قبل كده. اسمها ايه؟ اسمها physical quantity. طب دي ايه لازمتها؟ to understand the physics. تمام كده؟ طيب يبقى أنا أول تعريف بالنسبة لي إيه هي physical quantities. The physical quantity that can be determined and has a measuring unit. مرة تانية، the physical quantity can be measured or can be determined and has measuring unit. يبقى أي حاجة ليها measuring unit هي physical quantity. تمام كده؟ تمام. طيب ايه هي types بقى بتاعة physical quantity؟ أنا عندي two types of physical quantity. عندي scalars and vectors. تمام؟ تاني مرة، scalars and vectors. طيب ايه الفرق ما بين scalars and vectors؟ كل اللي اقدر اقوله في الجزء ده ان scalars زي الماس، اخدنا الماس قبل كده اللي هو can be measured by the kilogram, length meter, the speed by the meter per second or kilometer per hour, the time by second or by hour, energy joule, temperature by the Celsius or the Fahrenheit. يبقى كل اللي انا قلتهم دول اسمهم scalars. scalar physical quantity, mass, length, speed, time, energy and temperature. طب الميجرنج يونت بتاعتهم ايه؟ انا عارفه قبل كده درست الماس بالكيلوجرام، اللانس ممكن يبقى بالمتر، السبيد متر بير سكند اور كيلومتر بير اور زي ما درسنا في الدروس اللي فاتت، التايم سكند اور اور، انرجي جول، temperature by the Celsius or the Fahrenheit. يبقى انا كده اتكلمت على scalars. طب السكيلرز اللي احنا درسناها قبل كده، يبقى كل اللي انا قلت عليه قبل كده physical quantities has magnitude. يعني ايه magnitude؟ يعني can be measured. يطلع لي number، يطلع لي number، يعني numeric value and measuring unit. يبقى كل اللي انا اتكلمت عنه scalar physical quantities كلهم ليهم numeric value and measuring unit. يبقى ال scalar physical quantity it's a physical quantity has magnitude only and has no direction. ملوش direction. يبقى الماس ملوش direction، اللينث ملوش direction، السبيد، التايم، الانرجي، temperature، لكن ليهم ايه؟ magnitude. يعني ايه magnitude؟ can be measured. عندهم numeric value، ليهم measuring unit. طب سؤال، هو الراديوس والاريا والدينسيتي scalar physical quantity ولا لأ؟ scalar. ليه؟ عشان ليهم ايه؟ عشان عندهم ايه؟ numeric value and can be measured and has measuring unit. يبقى اي سؤال هيجيلي في الجزء ده هيجيب لي اي physical quantity ويقول لي دي scalar. ليه؟ هتقول ليه؟ because it has magnitude
and has no direction. طب بالنسبة للفاكتور بقى، يبقى الفاكتور physical quantity برضو. احنا اتفقنا ان احنا بنتكلم على types of physical quantity، يبقى اكيد لما اجي اعرف اعمل definition بتاع scalar او vector لازم اقول it's a physical quantity. طيب ال scalar or physical quantity has magnitude only و has no direction. طب ال vector has magnitude and direction، ليهم الاتنين. magnitude can be measured، عنده numeric value، عنده قيمة عددية رقمية، وعنده direction كمان. طب ايه الاكزامبل اللي ممكن يوضح لي ده؟ يعني عندي مثلا الاكسلريشن، الفورس، الفيلوسيتي، الديسبليسمنت، الويت. لو نفتكر احنا اخدنا قبل كده الويت، ايه الفرق ما بين الماس والويت؟ الماس ما عندوش direction، ملوش اي direction، لكن الويت عنده gravitational force اللي هي gravity اللي هو direction to toward the earth. صح كده؟ يبقى الويت هو مثال واضح جدا للفاكتور physical quantity اللي has magnitude and has direction. طيب نشوف كده. To compare between the physical quantity, the two type of physical quantity are classified into two types. طبعا هي two types بتاعتي scalar and vectors. طيب يبقى اعرف ازاي؟ اعرف ال physical quantity it's a physical quantity، يبقى الاتنين physical quantity has a magnitude، يبقى انا بتكلم على scalar. طب عنده magnitude و direction يبقى الفاكتور. طب الاكزامبل لازم تتكتب الاكزامبلز طبعا. طيب عندي مثلا الماس scalar ولا vector؟ لا انا عارفة ان الماس عنده magnitude بس ما عندوش direction. طب الدنسيتي تمام يبقى scalar. طب لو قلت الويت لا، او الجرافيتيشنال فورس او جرافيتيشنال اكسلريشن لا، بتكلم عن الفاكتور اللي عشان عنده magnitude و direction. طيب دلوقتي هيديني مثالين ويبتدي يقول لي هو انه فيهم scalar وانه فيهم vectors. طيب اول مثال هو distance. انا عارفه ان distance physical quantity تمام، distance يعني length. طيب نشوف كده الصوره اللي قدامنا كده هتوضح لنا حاجه. ايه هي الديستانس؟ الديستانس ان الكار دي هتتحرك من البوينت the starting point to the end point، هتتحرك من start للend، او ممكن اقول من ال primary point to the final point، من البداية للنهاية. طيب اخدت curve كده curves، هسميه ان ده اسمه the actually length، the actually path يعني المسار الفعلي. يبقى the distance it's the actually length of the path that of the moving object take. the moving object take ايه؟ the actually length. طيب تاني حاجة عندي حاجة اسمها displacement. ايه displacement؟ هلاقي ان الخط ده المستقيم the straight line ده اسمه the shortest straight line. shortest straight line يعني أقصر طريق أخده من A ل B. يبقى الطريق القصير ده هو الطريق اللي اتحركه car بس ده shortest straight line. تمام. طيب مثال تاني، أنا عندي دلوقتي الخريطة دي الماب دي، في برضو لو أنا أخد بالي car بتتحرك من كايرو لطنطا. طيب انا عندي two country كده، عندي برضو curved line كده، خطوط بالاحمر وفي خط مستقيم بالاسود. ايه الفرق؟ لو اخد بالي انا قلت الديستانس هي عبارة عن actual length يعني الطريق الفعلي اللي هتاخده الكار من كايرو لطنطا. طيب والخط المستقيم straight line ده ده shortest، ده الطريق المختصر بقى، عبارة عن ايه؟ displacement. يبقى انا كده عرفت ان distance ده actually، displacement ده shortest، ده الطريق المختصر. طيب افرق ما بينهم ازاي؟ اعرف ده vector وده scalar ازاي؟ طيب اول حاجة هقول هو distance can be determined by ايه؟ determined by the magnitude.
يعني ايه magnitude؟ يعني can be measured، يعني هيطلع لي number، يعني هيطلع لي numeric value. طيب ال displacement ده انا قلت ان هي عبارة عن shortest straight line اللي هو الطريق المختصر. يبقى الطريق المختصر ده اكيد هيطلع لي برضو numeric value، هيطلع لي number كده by the measuring. طيب وكمان هيبقى ليه direction، يعني اتجاهه من كايرو لطنطا، هي العربية بتتحرك من كايرو لطنطا فعلا. يبقى هفرق ما بين الديستانس والديسبليسمنت ازاي؟ الديستانس عندها ايه؟ ممكن تتقاس ازاي؟ بالماجنتيود. يبقى can be determined by the magnitude only. طب والديسبليسمنت لا، magnitude و direction. يبقى بناء على ده ممكن احدد scalar ولا vector. يبقى distance magnitude scalar. طب magnitude و direction يبقى vector. طب هو الميجرنج يونت بتاعت الديستانس ايه؟ ما انا عارفه ان الديستانس هي length، واي length can be measured by meter or kilometer. طب والديسبليسمنت ما هي length برضو، يبقى meter and kilometer. طيب مقارنة تانية كده، فهيقول لي الديفينيشن بتاع الديستانس. انا لسه قايله ان الديستانس هي actually the real path between ايه؟ between the first اللي هو the start point and the end point، او between the primary and final position. طب والديسبليسمنت هو length برضو، بس the shortest straight line between the start point and the end point. يبقى الطريق المختصر بتاعي من start للend. طب الديستانس scalar ولا vector؟ لا، ده انا عندي الديستانس عنده magnitude بس only، يبقى scalar. طب والديسبليسمنت لا، الديسبليسمنت عايز direction بقى، عايز اتجاه، عايز اعرف ان انا بادئه من كايرو لطنطا، اتجاه واحد ما بيتغيرش. غير الديستانس ممكن يطلع وينزل، يعمل كيرفت كده. تمام. طيب عندي اكزامبل صغير كده، فعامل لي كده مثلث صغير. فور اكزامبل انا لو بدأت من A عايزه انتهي عن C، يعني ده مثلا starting point وده ال end point الفاينل. طيب بدأت من A ل C، لقيت نفسي ماشي من A ل B ومن B ل C. زي حد مسافر مثلا في طيارة، فعمل ان هو مسافر مثلا ايطاليا، فعمل ترانزيت في بلد تانية. يعني ايه ترانزيت؟ يعني يريح في بلد تانية، نزل بالطيارة في مكان في النص وابتدى اخد طيارة تانية وسافر تاني. يبقى هو عمل كده كذا بوينت، عمل كذا ديستانس. يبقى انا بتكلم على ديستانس من A ل B ومن B ل C. انا وصلت من A ل C، يعني بدأت من starting point ونهيت المسافة فعلا ووصلت. بس وصلت ازاي؟ بقى عندي distance زي A B و B C. يبقى انا عندي magnitude، يعني هحسب ارقام numeric value، وكمان انا وصلت لهدفي. طيب بالنسبة للخط المقطع ده اللي عامل زي النقط من A ل C، من A ل C direct كده انا وصلت برضو، بس in shortest path، طريق مختصر. يبقى الطريق المختصر بالنسبة لي من A ل C على طول، من A ل C يبقى displacement. يبقى ايه displacement؟ يبقى distance عندي equal اللي هي D، الاختصار ل distance السمبل بتاعها equal AD plus AC. طب والديسبليسمنت لا، ماليش دعوه بالبي بقى، انا مش هعدي عليها خالص، انا عايز طريق مختصر دايركت على طول، يبقى AC. طيب اليونت بتاعها عندي متر، بتكلم على ايه؟ المتر. طيب مثال تاني عشان افرق ما بين الديستانس والديسبليسمنت. انا عندي الكرة الارضية دي برضو في ما بين two cities، فانا عندي city with yellow color كده، وعندي واحدة بالريد. طيب المسافة خلي بالنا، انا عندي اول واحدة من بالاصفر من فوق كده، من السيتي نمبر 2 لسيتي نمبر 1. يبقى الدايركشن بتاعها من city 2 لcity 1، الستارت
2 end point اللي هي 1، والعكس من 1 ل 2. يبقى انا دلوقتي الدايركشن بتاعي مختلف عن بعضه. ما دام اختلفت في الدايركشن لا يبقى الديسبليسمنت مش equal. يبقى عشان the displacement of two lengths of displacement equal، لازم عشان يبقوا equal لازم يبقى the same magnitude and the same direction. يبقى انا بالنسبة لي هنا direction مختلف، لا يبقى direction مش متساوي، بالرغم من ان ممكن الماجنتيود يبقى متساوي، ممكن يبقى النيوميريك بتاعها الفاليو بتاعتها قد بعضها. يبقى قاعدة أساسية بالنسبة لي نوت مهمة جدا: the two equal displacement must have the same magnitude and the same direction. طب الدايركشن ده بيتحسب ازاي؟ بيتحسب can be determined from the starting point to the final. يبقى من ال starting point أنا حسبت من city 1 من city 2 ل city 1، يبقى ال direction ده من city 2 ل city 1 toward the final. يبقى بالنسبة لي ال primary أو ال first أو ال start 2، طب وال final 1. طب بص بقى الكيرف التاني ده من 1 ل 2، يبقى ال direction بتاعي اختلف عن ال direction الأول. يبقى toward from 1 the starting from 1 toward 2 اللي هي الفاينل point. طيب في دايما سؤال يقول لي what will happen the displacement happen equals the distance. لو انا عايزة displacement equal the distance امتى؟ هيقول لي لو انا اتحركت من city 1 ل city 2 in straight line in one direction. لو كان straight line one direction يعني خط من 1 ل 2، لو خط مستقيم كده يبقى فعلا ده displacement وفي نفس الوقت ال distance. لكن طول ما في actually مختلف length مختلف عن ال displacement يبقى أنا بتكلم على إن ال displacement not equal to the distance. يبقى إمتى يبقى displacement equals the distance when the object moves in a straight line in one direction. طب سؤال تاني: what will happen if the amount of displacement is less than the distance؟ لو ال displacement أقل من ال distance. إمتى يبقى displacement أقل من ال distance؟ لو أنا بتحرك، لو ال object ده بيتحرك in curved line أو أي path مختلف عن ال straight line. يبقى عشان يبقى displacement أقل من ال distance يبقى أنا بتحرك curved line مش straight، وده اللي بيحصل دايما. يبقى ال straight line بتاعي اللي هو the shortest line دايما بيبقى أقل من ال curved اللي هو ال distance ال actually path. طب في سؤال أهم بقى: what will happen if the displacement of a moving object is zero؟ امتى يبقى displacement zero؟ ممكن يبقى displacement zero في حالة ان ال object اتحرك من city 2 ل city 1 ورجع تاني لل starting point. يعني اتحرك من 2 ل 1 وراح راجع تاني، من 2 ل 1 ورجع تاني، يبقى ساعتها displacement zero. طيب في problem سهلة وهتوضح لنا الموضوع خالص. طيب a person covered 30 meters from A to B. يبقى 30 meter from A to B within 30 seconds. Then 60 meter eastward. East يبقى الطريق ده الدايركشن ده east، يبقى displacement east where from B to C within 20 seconds. يبقى أول displacement بالنسبة لي AB 30 meter in 30 seconds.
B to C 60 in 20. And 30 meter, another 30 meter southward from C, south يعني downward from C to D within 10 seconds. يبقى أنا عندي 30 in 30 seconds, 60 in 20 seconds, and 30 for 10 seconds. طيب the path of the person is هيعدي ازاي؟ from A to B, B to C, C to D. طب الستارت بوينت فين والإند بوينت؟ البرايمري والفاينل. البرايمري والفاينل اللي هو البرايمري A والفاينل D. يبقى أنا عندي the start point is A, the end point is D. The distance covered by the person. طب أنا أحسب الديستنس ازاي؟ خلي بالنا أنا اتكلمت إن أنا عندي الديستنس هو the actually length. actually length the total distance, the total length. يبقى أنا لازم أحسب التوتال كله. ليه؟ لأن أنا عندي actually اللي مشاها البيرسون من A لغاية ما وصل ل D. طب هيوصل ل D ازاي في actually؟ من A ل B ومن B ل C ومن C ل D. يبقى التوتال distance هي الديستنس. يبقى total length the distance covered by the person ادي 30 from A to B, from B to C 60, from C to D 30. يبقى هعمل the total distance. طيب التايم لو انا عايزة the total time that covered by the distance the actually length يبقى انا هحسب 20 او 30 plus 20 plus 10 يبقى total كمان. طب the direction بقى from A and D in the direction AD. طب لو انا عرفت ده، لو قلت من A ل D على طول يبقى ده عبارة عن ايه؟ هيبقى عبارة عن الديسبليسمنت. يبقى لو طلب مني من A ل D دايركت كده المسافة اللاين ده عبارة عن ايه؟ الدايركت ده يبقى ده الديسبليسمنت. يبقى اللي فاتوا كان ايه؟ يبقى الديستنس actually length actually distance. تمام. طيب احنا لو نفتكر كلمة average، الافريج هو total divide the total. طب total ايه؟ الافريج speed يبقى total distance divide the total time. total distance divide the total time. يبقى total distance اللي انا لسه حاسباها عشان اجيب ال distance that covered by the person divide the ايه؟ the total time. طيب اخر نقطة عشان افرق برضو ما بين ال distance وال displacement، عشان احسب الديستنس في حاجة اسمها average speed. يبقى أنا بحسب ال average speed زي ما حسبنا من شوية. ال average speed هي عبارة عن ال total distance divide the total time. طب وال average velocity هي ايه أساسا ال velocity؟ ال velocity دي عبارة عن ايه؟ ده it's the rate of the change of displacement. يبقى دي مختصة بال displacement بس ملهاش علاقة بال distance. يبقى هي مختصة بال displacement. the shortest path. طيب it is a displacement covered in unit of time أو 1 second. يبقى ال average velocity عبارة عن ايه؟ عن displacement divide the time. يبقى مش هيعمل total the time total the distance sorry. يبقى هو لما طلب مني ال average speed فأنا افتكرت the speed equals the distance divide the time. يبقى أنا ال speed distance divide the time. طب ال average يبقى total distance divide the total time. طب ال average velocity عبارة عن ايه؟ لا ال velocity دي اللي هي displacement. يبقى ال displacement بدل ال distance divide the time. ال displacement اللي هو ال shortest line ال straight line اللي هو بدأ من start point اللي هي the primary point toward the final eastward في الطريق ده في الاتجاه في ال distance في ال direction دي.